بونتين أول موقع طبي في تونس والوحيد اللي تلقى فيه أقرب طبيب ليك وتاخذ معاه موعد على الإنترنت. موضوعنا اليوم هو الولادة القيصرية، وحاضر بحثنا دكتور مهدي اللجمي، طبيب مختص في أمراض النساء والتوليد. دونك إذا كان تحبوا تسألونا في الموضوع هذايا تنجموا تطلبونا على 31 380 ألف. دكتور لجمي مرحبا بك بحثنا في إيفا. مرحبا، عايشك الله يخليك. دونك اليوم باش نحكيو على موضوع يهم برشا اللي ان شاء الله باش يوليو امهات في المستقبل، اللي هي السيزارين. والامهات جينيرالمون ساعات يخافوا شويه من السيزارين، ويقول لك الطبيب هو يحب السيزارين على خاطر هي ارتاح له وما فيهاش معنى ارتاح له اللي هو هي تنجم تكون متعبه شويه للام. احنا هيك خلينا نفضوا المشاكل هذيا الكل والاسئله اللي تدور في خاطر الام. شنو هي الساعه سيزاريين هذيا؟ شنو علاش يلزمنا نعملوه؟ اسكو الحكايه مربوطه بصحه الام؟ اسكو مربوطه بصحه الجنين؟ اسكو مربوطه بالصحه نتاع المراه وقت اللي هي ديجا قاعده تولد؟ اسكو فما مضاعفات نجم تصير من الولاده القيصريه والا لا؟ وشنو النصائح يلزمها تتخذهم بعد كل عمليه بما انه هي عمليه ديجا؟ دونك خلينا نبداو نفسروا ساعه شنو هي السيزاريين هذه. قبل كل شيء شكرا على الاستضافه. مرحبا. العمليه القيصريه يظهر لي الناس الكل تعرف اللي هي عمليه جراحيه. الهدف نتاعها هو الولاده. المراه تنجم تولد طبيعيه، ولاده طبيعيه، والا ولاده بالعمليه القيصريه اللي هي عمليه جراحيه. والعمليه هذه اكثر عمليه جراحيه متداوله في العالم. il faut le savoir. دونك العمليه القيصريه التو نتاعها في تونس توا سي اونتر 30 و 40%، معناها اللي هو يتسمى عالي شويه، مرتفع. تعرف اللي لو ام اس ريكوموند ان تو اونتر 10 و 15%. دونك نعطيك اكزومبل، مثلا بلاد كي فرنسا لو تو دو سيزاريان ريبريزونت 20%. دونك مراه على 5 تولد العمليه القيصريه. العمليه القيصريه لشكون؟ فما العمليه القيصريه نجموا نقسموها على زوز انواع. العمليه القيصريه المبرمجه، نبداو احنا نعرفوا اللي المراه لازمها عمليه قيصريه، ما تنجمش تولد اوترومون، سوا خاطر هي ما تنجمش والا الجنين نتاعها ماذا بينا نولدوه بور دي ريزون سبيسيفيك بولاده قيصريه. وفما الولاده القيصريه اللي تصير في حاله استعجاليه، اللي احنا من الاول ما نقراولش حسابها راهو. معناها نجموا نكونوا قابلين المراه باش تولد طبيعي، وسبب ما تصير اون كومبليكاسيون اللي تخلينا نتلازموا باش نعملوا عمليه قيصريه. قول قائل دكتور شنو الدواعي اللي يخليوا المراه تولد يلزمنا معناها نبرمجوا لها ولاده قيصريه؟ مثلا في العمليات المبرمجه، مثلا العمليات القيصريه اللي احنا ملي تجينا المراه تبدا تبع عندنا نعرفوا اللي احنا باش نولدوها مثلا ولاده قيصريه. تبدا مثلا امراه والده مرتين واكثر عمليه قيصريه، نعرفوا اللي ما نجموش نولدوها ابارتيغ دو سو مومون، ما عادش تنجم تولد ولاده طبيعيه خاطر فما ريسك نتاعها وكذا. فما اسباب اخرى، فما اسباب مثلا المشيمه اللي هو لو بلاسنتا يبدا يبقى انسيري، نعرفوا اللي هو الجنين يشاب من الوضع، فما ريسك هيموراجيك كبير، فما نزيف ينجم يصير ونعرفوه باش يصير. دونك نبرمجوا العمليه نتاعنا. فما الوضعيات نتاع الجنين ما يسمحولناش باش نجموا المراه نولدوها ولاده طبيعيه. مثلا بيبي جاي بالعرض، فهمت، بريزونطاسيون ترانسفيرس، ولا فارسي دون سيغتان كونديسيون، بريزونطاسيون دو سياج. هذا مش ميساج معناها الفارسي ما يولد كان بالعمليه القيصريه. راهو تستناو عليه شويه يدورش معناها يلقى لا بوزيسيون والا لا؟ حتى كان قعد فارسي معناها فما دي كونديسيون كي سون اوبستريكال نعرفوهم احنا، نجموا نقبلوا فيهم الولاده معناها طبيعيه، مي افيك سيغتان كونديسيون احنا نعرفوهم ونتبعوهم باش تبدا الولاده سيكوريزي، معناها تولد المراه في امان. فما دي زوبستاكل يخليون المراه البيبي نتاعها ما ينجمش يقدم، فهمت. نعرفوه مثلا تبدا عندها ان فيبروم في وسط اليوتيروس ويبدا كبير، فهمت، وموجود في بلاصه اللي ما تخليش البيبي يقدم في وسط الحس او كور دو ترافاي. دونك ما تنجمش تولد معناها ولاده طبيعيه. لي غروسيس مولتيبل اوسي، الجمالات التو نتاعهم دو سيزاريان اكثر من ولاده كي تبدا بيبي واحد في كرش المراه. لي غروسيس مولتيبل اكثر، ثلاثه سي اون سيزاريان مثلا دوفيس واضحه. البيبي كيبدا كبير في الميزان، نعرفوا نعملوا اون استيماسيون دو بوا فيتال، نلقاوه بيبي كبير جينيرالمون يبدا اكبر من 4 كيلو 200 4 كيلو 500
ما نجموش نولدوا ولاده طبيعيه. المراه زاده اللي عندها الحزام ضيق ياسر، فهمت؟ دونك فوالا. اسكو توما دكتور اوبليغاتوارمون يلزم يمشيو سيزاريين ولا تنجموا تحاولوا معاهم؟ نحاولوا معاهم بيان سور افيك سيغتين كونديسيون نعرفوهم، سي تكنيك مانيش ندخل ياسر في التقنيات، مي نعرفوا كون بو اكسبتي لاكوشمون بار فوا باس بيان سور نجموا. اسكو صحه المراه الصحه العامه للمراه اسكو تنجم تدخل في اختيار اسكو نعملوا سيزاريين ولا تولد ولاده طبيعيه ولا لا؟ وي فما حالات اخرين ما حكيتش عليهم زاد. مثلا المراه مثلا تاع لها تونسيون في وسط حبالها طالع ضغط الدم، تولي البريزون دي سيني اللي هما يخوفوا ويخليوا حياتها في خطر. نتلزوا باش نعملوا سيزاريين خاطر وقتها الوقت يولي مهم جدا. دونك ما نجموش اون بو با سو بيرميتر باش نقعدوا نستناو، سورتو كو جينيرالمون سي دي فام اللي ما دخلوش في الحس، فهمت؟ لو طون باش نخدموها باش تنجم تولد معناها ولاده طبيعيه، نجموا نضيعوا برشا وقت اللي هو محسوب علينا ونعملوا des césariennes qu'on appelle des césariennes de sauvetage maternel. بس اسكو النساء اللي عندهم سكر باغ اكزومبل اوبليغاتوارمون لازم يمشيو سيزاريين ولا لا؟ لا كيف احنا السكر نحاولوا الساعه نركحوه في وسط الحمل. اذا ركح السكر اون بو لا كونسيديري، معناها نعتبروا المراه كأني مراه ما عندهاش سكر. اذا البيبي ميزانه باهي والسكر يبدا راكح، سورتو كي الميزان خاطر البيبي شيز اون فام ديابيتيك كي يبدا حتى كبروا مثلا احنا ولا ستيم اكثر من 4 كيلو نخافوا من الولاده الطبيعيه. علاش؟ خاطر ينجم يوحل لنا بعد في الاخر بكل بكتافه اللي هما حاجات احنا ما نحبهمش يصيروا، فهمت؟ دونك هذاك علاش جرات العاده النساء تعرف الفكره السيده اللي امراه عندها سكر في الحمل راهي باش تولد ولاده قيصريه. لا سي با سيستيماتيك. وبالنسبه للنساء اللي عندهم مشاكل في القلب كيفاش نتعاملوا معاه؟ سا ديبون دو لا باثولوجي كاردياك. مش كل مرض في القلب يفرض علينا باش نخليو المراه تولد ولاده قيصريه. فما امراض نتاع قلب سورتو كي تبدا الفونكسيون كاردياك نعملوا اون ايكوغرافي كاردياك قبل الولاده ونلقاوها ناقصه شويه، ما ندخلوش المراه في امور نتاع ولاده طبيعيه خاطر مطلوب منها هي في الاخر باش الفا ايدي الفا بوسي، وهذا كله ينجم ياثر لنا على القلب. هذوما دكتور براتيكمون يمكن اغلب الحالات بالنسبه للعمليات القيصريه المبرمجه. وقتاش يلزمها مثلا انت قررت من الاول اللي هي باش تولد ولاده طبيعيه، وشنو الحاجات اللي تنجم تصير تخليك تقرر انه وقتها يلزمها نعملوا اون اورجونس عمليه قيصريه استعجاليه؟ سؤال مهم هذا. جينيرالمون سي لي فام اللي قبلنا احنا وشفناهم وعملنا اون établi ce qu'on appelle un pronostic d'accouchement, c'est-à-dire la voie d'accouchement. نبداو احنا قررنا في اخر الحمل اللي المراه نجموا نقولوا احنا on accepte la voie basse, c'est-à-dire نجموا نستناوها تدخل في الحس وتولد طبيعي. مي في وسط الحس ينجموا يصيروا حاجات، فهمت؟ اللي يخليونا نتلازموا باش نعملوا دي سيزاريان سوا اون اورجونس سوا اون اورجونس ديفيري تسمى، مي سي اون اورجونس سيتادير باش نولدوها بقيصريه. مثلا البيبي يتعب في وسط الحس ما نجموش نستناو خاطر هذاك سي تري امبورطون بور نو. نجموا نخلطوا مخر، فهمت؟ وقتها لي كونسيكونس بوف تيتر غراف، معناها ينجموا يكونوا لي كونسيكونس خايبين على البيبي. المراه مثلا تنجم ما تقدمش خاطر عندنا قواعد راهو في تتبيع لو ترافاي شيز اون فام كي فا اكوشي، مش سي با دو لامبروفيزاسيون، ماهوش ما قدمتش ساعتين 3 نزيدوها ساعه اخرى، لا كل شيء مضبوط، فهمت؟ خاطر كل شيء عنده من بعد انعكاسات اذا ما ندخلوش في الوقت. مراه تنجم ما تقدمش، تقدم ومن بعد ما تقدمش، لا تيت نو سونغاج با مثلا في الاخر بكل. مثلا مراه البريزونت اون هيموراجي بوندون لو ترافاي في وسط الحس، تعمل لنا انسينيومون ينجم يكون غير مفهوم، اما مش باش نقعدوا زاد اون اوبسيرف وما نعملوا حتى شيء، وقتها اون بو فير اون سيزاريان. فما حاجات من النوع هذايا، فهمت؟ فما لي زيكستريم اورجونس سون ابل مثلا لا بروسيدونس دو كوردون نعرفوها، الحبل السري يتلف على لا مش هذاك الحبل السري كي يبدا ملفوف. نجموا حتى نعملوا ولادات طبيعيه، نخرجوا بيبي اون تري بون سونتي ويبدا الحبل السري ملفوف عليه، ماهوش اشكال. اذا ما عندوش تاثير على دقات القلب نتاع الصغير ما عندنا حتى مشكل. بقى هذاك نكتشفوه مثلا اذا نعملوا عمليه وقت البيبي يتعب وندخل ونخرجوا البيبي نلقاو الحبل السري ملفوف، نفهموا علاش البيبي تعب في وسط الحمل. نحكي على لا بروسيدونس مثلا، سي اون هeureusement que c'est une urgence extrêmement rare. الحبل السري هو يسو بريزونت قبل مثلا لا تيت دو بيبي، يخرج لنا تحط يد انت تشوف تلقى حبل سري، فهمت؟ تمسه
اذا تمسوا سي اون اورجونس اكستريم. دونك هذيك المراه نجريو بها باش نعملوا عمليه قيصريه. يعطيك الصحه دكتور على التوضيحات هذه الكل. احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى يكشل الاربعه نتاع العشيه. 30 380 الف. موضوعنا اليوم هو الولاده القيصريه ولا لا سيزاريان، وبحذانا دكتور مهدي الأجمي طبيب مختص في امراض النساء والتوليد. دونك نجموا تكلمونا على 31 380 الف. شويه خير نحكيو على النصائح اللي نجم تتبعها الام بعد الولاده القيصريه. اسكو فما مضاعفات من العمليه هذيا يا اما على البيبي والا على صحه الام؟ ما فما سؤال يطرح نفسه هو دكتور، احنا قبيله حكينا على العمليات القيصريه مبرمجه، وحكينا زاد على العمليات القيصريه اللي تتعمل اون اورجونس، اما فما نساء يجيو هما يطلبوا يحبوا يعملوا العمليه القيصريه، اسكو تمشيو معاهم في الخط ولا تنصحوهم ولا كيفاش تصير العمليه؟ سؤال وجيه، خاطر هذايا سي اون دوموند اللي ولات موجوده اكثر من العاده. احنا اوني اون تران دو لو ريماركي. نساء حوامل تجيك سواء قبل ما تحبل تقول لك انا راني كي نحبل دكتور نحب على سيزاريان، والا وهي حامل تحب على سيزاريان دومبلي، معناها ما غير حتى ارغيومون ميديكال، انديكاسيون تسمى ميديكال. هذوما نساء جينيرالمون ينقسموا على زوز انواع. سواء المراه اللي هي اول حمل عندها وتبدا خايفه من لاكوشمون، فهمت؟ هذوما النساء بالذات هما اللي ما نمشيوش معاهم ياسر في الخط. احنا علاش؟ خاطر ما حكيناش معاهم، ما حكي معاهم حتى حد وهما ما يعرفوش. دونك لازمنا نفسروا لهم اللي راهو لا بوسيبيليتي لاكوشمون راهو ناتوريل ديما كون تو سباس بيان احسن من العمليه القيصريه، خاطر العمليه القيصريه في الاخر بكل تقعد عمليه جراحيه. فهمت؟ نبعثوهم حتى يعملوا دي سيونس دو بريباراسيون على لاكوشمون باش يدخلوا في الجو نتاع الولاده وكذا. وفما لو بول الثاني اللي هما النساء اللي تبدا عندها اون موفيز اكسبيريونس مع ولاده صارت قبل ولاده طبيعيه، ومن حقها باش تطلب سيزاريان. من حقها، خاطر هي تقول لك انا راهو مثلا تجيك امراه والده قبل وتقول لك انا باش نبرمج حمل ثاني على شرط توعدني يعني ما ندخلش في ولاده طبيعيه، نحب اون سيزاريان بروغرامي. دونك يفو با دوغماتيزي الحكايه، مش لا ديما il faut pas non plus toujours dire oui. donc نفسروا ونحكيوا سي او كا باغ كا. بعد هي تختار، هي في الاخر تختار المراه، خاطر احنا ماناش باش نفرضوا عليها حاجه. باهي جوست سؤال واحد اخر زاد يمكن الامهات يخموا فيه، جينيرالمون يخافوا شويه من السيزاريان، يقول لك ينجموا يصيروا دي كومبليكاسيون كيف اي عمليه جراحيه اخرى. اما جوست كو المشكله المراه هذه حياتها وحياه البيبي نتاعها، دونك هما يخافوا برشا على حياه البيبي نتاعهم. دونك اسكو فما مضاعفات نجم تصير في وسط العمليه القيصريه والا بعد ما تصير العمليه؟ في وسط العمليه القيصريه سي دي انسيدون تكنيك نقول اللي نجموا يصيروا في وسط العمليه. معناها ما نحبش حتى نحكي عليهم خاطر اوغوزمون سي اكسبسيونيل. في تونس مثلا انا ما ريتش حتى ما سمعتش معناها بحكايات من النوع هذايا اللي هما نجموا مثلا في العمليه نمسوا شكاره البوله، نمسوا ان فيسو. دونك هذوما الحكايات هذوما ينجموا يصيروا بقى اوغوزمون كو سي اكسبسيونيل. فما حاجات اخرين اللي ينجموا يصيروا ما بعد العمليه وحتى اللي هما اكثر من ولاده طبيعيه، مثلا لي زومبولي بولمونير اللي هما عرق مثلا يتسد، تعرف اللي هي عمليه جراحيه. دونك ديما لو ريسك موجود. لي انفكسيون ما بعد الولاده زاد اكثر ما بعد العمليه، ينجموا يصيروا دي انفكسيون على الجرح وكذا. هذم كلهم حاجات تابعين العمليه القيصريه. وبالنسبه للبيبي، البيبي لاباس. احنا اذا ندخلوا باش نعملوا عمليه قيصريه سي سوا بور سوفي لو بيبي سوا كو بور سوفي لا مامان، والا خاطر دونك البيبي جينيرالمون ما عندنا حتى العمليه القيصريه ما عندها حتى تاثير على البيبي. باهي جوست قبل ما نحكيو دكتور على بعد ما العمليه القيصريه، اسكو فما تحضيرات للام قبل ما تبدا العمليه، قبل ما تمشي نهار اللي باش تولد؟ اسكو فما دي بريباراتيف هكايا يلزمها تعملهم ولا ما نعرفش انا؟ لي بريباراتيف لازمها تعرفها شنو هي العمليه الساعه، طريقه التخدير لازمها تبدا عندها فكره عليها. فما دي بيلون يتعاملوا باش احنا زاد نبداو ان سيكوريتي نخدموا كاي عمليه عندها تحضيرات خاصه. ما سورتو المراه لازمها بسيكولوجيكمون تبدا حاضره، خاطر فما برشا نساء كي فيف مال لاكوشمون بار سيزاريان، بالنسبه لهم سي ان ايشيك. يفو با لو بروندر دو سو كوتي، بالعكس العمليه القيصريه كي تبدا عملناها ونبداو حكينا فيها وعملناها وقت اللازم
خاطر المراه تستحق بالعكس سي بور لو بيان دو لا مامون اي بور لو بيبي. باهي توا المشكله زاده الاخرى يمكن في العمليه القيصريه بالنسبه للامهات تقول لك انا جينيرالمون التعب نتاع الاولاد اذا كان نولد نورمال نهارتها ولا وقتها وكهو يوفى التعب، اوكي بعد الولاده القيصريه تتعب شويه المراه وتحب لها شويه باش الجرح نتاعها يلتئم ويلزمها تتلهي بك الجرح هذاك، دونك شنو النصائح اللي نجموا نعطيوهم لها باش تتلهي بروحها وتتفادى اسكو دي كومبليكاسيون ينجموا يصيروا واحدين اخرين بعد العمليه؟ سي فري كو الولاده الطبيعيه la récupération elle est plus rapide. Surtout qu'il y a un accouchement qui s'est bien passé. ساعة تعمل ولادة طبيعية اللي هي يبدا ان اكوشمون يتسمى لابوريو فيه صاروا حكايات ماهوش اكوشمون سهل فهمت. دونك اما بالنسبه للعمليه القيصريه توا لي تكنيك حتى شيروجيكال في السيزاريان راهي تبدلت الامور ما عادش كيما قبل. العمليه القيصريه ولات لان احنا لي كومبليكاسيون نتاعها حتى البوست اوبيراتوار ما بعد العمليه تحسن ياسر خاطر لي تكنيك تبدلوا حتى الجراحين مع البنج اللي هو يصير اون انستيزي لوكو ريجيونال معناها اون غاشي انستيزي جينيرالمون. دونك المراه elle va rapidement récupérer. Donc, les conseils, c'est les conseils de toute intervention chirurgicale. تقوم من غدوة le lever précoce, تتلهي بالجرح نتاعها. Bien sûr, par rapport للعملية pour السيزاريان ديما نعطيو الزرارق نتاع السيولة نتاع الدم باش ما تعملناش المشكلة اللي حكيتك عليها نتاع توسكي أمبولي والحكايات هذوكم فهمت؟ دونك هذا هو تبديل الفاسمة زادة فيه كل واحد ولي زابيتود نتاعو معناها كل طبيب وكيفاش يخدم. مثلا اذا تلقى انت مراه عندها سكر والا مراه زايده شويه في الميزان وكذا ماذا بيك كان توصي بتبديل الفاسمه مثلا ان جور سور دو وكذا الوغ كو مراه ما عندهاش اشكال تنجم راهو تعمل ان شونجمون دو بونسمون الاولاني ومن بعد تجي تبدلوا في الكونترول نتاعها عند طبيبها وكذا. بعد قداش ينجم يلحم الجرح نتاع السيزاريان؟ جينيرالمون يلحم يفو كونتي 15 jours 15 à 21 jours. باهي وبعد ال 15 21 جور هذوما اسكو تنجم تسترجع حياتها العاديه عادي ولا فما احتياطات لازم تاخذها؟ بيان سور ماهيش باش ترجع مثلا تعمل ماراثون فهمت. دونك لازمها وقت لازم فما اون سيغتين ريدوكاسيون. احنا في تونس عندنا فكره كاين العمليه القيصريه مثلا ما تستوجبش اون ريدوكاسيون بيرينيال مثلا تقول لك ما ولدتش طبيعي انا الوغ كو لازم اون بيتيت ريدوكاسيون باهيه تصير جينيرالمون ان موا اي دمي بعد العمليه بعد السيزاريان فهمت. فما رونفورسمون مسكولير سورتو خاطر فما دي مسكل كي اون تيتي ايكارتي جينيرالمون نجمو حتى سا ديبون احنا السيزاريان كيفاش خدمناها دونك كيف ان رونفورسمون مسكولير مي جينيرالمون بعد ما تعمل الريدوكاسيون هذه ترجع لحياتها الطبيعيه بالكدا معناها تنجم ترجع تعيش كيما كنت. باهي اسكو فما حاجات بارابور للماكله معناها فما حاجات ما تاكلهمش ترتاح منهم بيريود والا لا ولا الماكله تاكل عادي؟ اذا سايي رجعنا في الريتم العادي نتاع الترانزيت ومعناها سايي بعد العمليه معناها لي سويت ايميديات تعديو بالكدا بيان ترجع تاكل طبيعي ترجع تاكل ما فما حتى اشكال. وجينيرالمون ساعات يمرجوهم مساكن بعد السيزاريان تاكل كان الازعر مسوس تاكل كان مسوس هكا هاو اشرب مي لا هذاك سي بارابور شربان الماء سي بارابور على ليتمون جو بونس الرضاعه خاطر سي امبورطون دو بوار دو ليكيد فهمت. مي ما الازعر الحقيقه ما عنديش اللي يقول لك لا موجود لا يجيونا حكايات هكا مي الازعر ماهوش ازعر بالنسبه للعمليه القيصريه ما عنده حتى دخل. معناها تاكلش تحبه عادي تاكلش تحب اذا بيان سور تعدات الامور بالكدا وسايي وقامت وبدات تتحرك وفهمت. دونك وي سيس روحها بيان سور مي ما فماش اون ريكومونداسيون بارتيكولير. باهي اسكو سؤال اخير دكتور اسكو القيصريه تنجم تاثر على الرضاعه نتاع المراه ولا لا؟ سؤال باهي زاده فما فكره اللي الرضاعه يصير تاخير peut-être la césarienne elle pourrait provoquer un retard de la montée laiteuse معناها un retard ما يفوتش 24 ساعه مي à part ça لا ما فما حتى تاثير. نجم ترد على روحها عادي باش تكون متقلقه شويه خاطر فما جرح وكذا سيس روحها ودو توت فاسون احنا حتى ما بعد العمليه تخرج المراه من السبيطار ولا من المصحه راهو باش نعطيوها ديزونتالجيك باش تبدا معناها مرتاحه. باهي يعطيك الصحه دكتور. الله يخلينا نبداو من اريانا معنا فاطمه. مرحبا بك فاطمه.
وي عسلامة. مرحبا لاله تفضل. يعيشك ميرسي بوكو بور لو سوجي هذا. مرحبا تفضل. الوغ انا عملت 2 سيزاريان. واحدة en 2015 والثانية en 2018. اي. توا عندي ان نودول endométriosique sur la cicatrice de césarienne. بون شفت انا الجينيكولوج نتاعي قال لي معناتها يفو شيرورجي باش نحيوه النودول. بون انا الحقيقه معناتها خايفه من لاكت شيرورجيكال، مانيش عارفه اسكو سي شيرورجي سوبرفيسيال سهله ولا ان ريبريز معناها وجايه نفس الوجايه نتاع سيزاريين. اسكو فماش من بعد دي كومبليكاسيون من الشيرورجي هذه، اسكو فما ريسك دو ريسيديف. دونك ساعات خنتحمل مثال الشجاع وخير من بعد رسيدي في السيركوي نتاع معناتها ديزوبيراسيون. دونك حبيت نعرف معناتها حبيت ناخذ نوتر افي من عند الدكتور شنو ينصحني. مرحبا مدام فاطمه. Donc oui, ce que vous avez c'est un peu rare hein. Avoir un nodule. قريت شويه قلت c'est une pathologie rare. mais موجود. دونك انت توا شنو ناويه برامجك معناها سور لو بلان صغار؟ لا هاويتي هي البركه. مقلقك برشا النودول هذا؟ surtout pendant les règles je suppose. اي à chaque fois معناتها chaque cycle من الديبي دو سيكل حتى كشي للوفيولاسيون الوجيه ساعات وجايه توليرابل، ساعات معناها ناخذ دي انتي انفلاماتوار، نحاول ما نكثرش برشا خاطر يقلقوني. دونك عرفت كلي بون همش دي دولور فريمون تري اتروس، اما سوسون دي دولور فما قلق وحاجات سيكليك. انا توا من جانفي تقريبا معناها وين بدا بالاول ما كنتش مركزه برشا معناتها من جانفي ابوبخي جات الكورونا وانا بدي معناتها هكا جيزيت برشا مانيش متشجعه. دونك حبيت إلي سوبرفيسيال هو لو نودول؟ هو إلي سوكوتاني تمسو؟ أي نمسو أي. باهي. و اسكو جربت شويه ان تريتمون ميديكال ولا ما عطاكش طبيبك؟ لا ما عطانيش. فما سيغتان ميديكامون اللي نجموا راهو يخليونا اون بو ايفيتي لا شيروجي. معناها نتخيل يظهر لي الفو اسيي ان تريتمون ميديكال فهمت؟ l'essayer pendant une période de 6 mois j'imagine. Donc ونشوفوا le résultat. Tant que انت ماكش متقلقه برشا معناها نجموا on peut essayer quelque chose à part la chirurgie. فهمت؟ نتخيل. انا ان تريتمون هرمونال هو موجود. لا شوف سي دي ميديكامون كون ا لابيتود دو بريسكرير معناها ماهمش باش يضروك فهمت؟ دونك انا خايفه منها الشغل. لا جراحه زادت تنجم تكون حل راهو، مي جراحه سي فري كو لو ريسك دو ريسيديف في الاندوميتريوز ديما موجود فهمت؟ باهي يعطيك الصحه دكتور الله يخليك شرب لطف عليك فاطمه. نمشيو لسيدي بوزيد معنا حسناوي. مرحبا بك حسناوي. اهلا عسلامة هاجر. عسلامة سيدي مرحبا تفضل. عايش مرحبا بك شكرا على تحت الفرصة. عسلامة دكتور. مرحبا. دكتور بربي عندي مرت خويا ولدت سيزاريان عندها 2 شهرين. سامحني خويا ما حبش يتدخل دخلتنا. ما يسالش مش مرحبا. صارت تطورات على البيبي. السبيطار المرة الأولى معناتها يعمل لنا عنده دم طايح عنده سكر طايح نهزو نرجعوا حكاية ما عطتناش حكاية صحيحة. كي خرجناه سبيسياليست البرا نلقوا عنده صرع مصروع وعنده تشوه في المخ السبب نتاعو قالوا نقص اكسجين. حسب ما سمعتك انت قلت لي البيبي معناتها صعيب برشا انه تصير له مع تطورات السيزاريان. انت اي باش نفسر لك فهمت انا ابوبخي راهو شنو اللي صار. هو جوستومون السيزاريان والعمليه القيصريه في حالات معينه اللي البيبي يتعب في وقت الحس. ما نعرفش انا كيفاش مرت خوك كيفاش دخلت، اسكو دخلت بالحس وقعدت في السبيطار ودخلوها والا مشات طول ودخلوا في حاله استعجاليه عملوا عمليه قيصريه. خاطر احنا العمليه القيصريه تبدا المراه في ستركتور اوسبيتال يونيفرسيتير والا في ستركتور معناها سانيتير ادابتي كلينيك ويبدا فوقها تخطيط نتاع الصغير. جوستومون السيزاريان هي العمليه القيصريه نعملوها في وقت باش بور جوستومون ايفيتي باش الصغير يقعدوا له دي سيكيل من بعد. دونك هذاك علاش احنا ما نستناوش ونقعدوا نستناو في الولاده الطبيعيه حتى ساعه راهو المراه تبدا مقدمه فهمت؟ تبدا
تيلمون اورجونت الحكايه بور لو بيبي اللي ندخلوا بصفه استعجاليه باش نعملوا العمليه القيصريه ونخرجوا البيبي جوستومون باش ما يقعدش عنده دي سيكيل. يعطيك الصحه دكتور. نمشيو لسوسه معنا حياه. مرحبا بك حياه. الو سلامة. مرحبا. عسلامة حياة. مرحبا. مرحبا بك. مرحبا بالدكتور. مرحبا. بربي باش نستشير الدكتور. انا عندي انطان في الشهر الثامن والجمعة وندخل الشهر التاسع. عملت ديكوت 3 وعندي دروسي صديق بالبيت. اي نحب قضية تنجم فرع ثانية على طول السيزاريان فهمت. اي نحب نستشير الدكتور معناها نجم هيدروسيفالي كبيرة معناها. قالوا لي كبيرة. اي كبيرة. إذا كبيرة تنجم تقلق البيبي في الباساج نتاعو معناها ملوطة وما تنجمش تولد. دونك ولادة طبيعية. هذاك علاش هو الانديكاسيون دو سيزاريان سي معناها اذا فما هيدروسيفالي كبيره سي كو سي شويه ما في راس البيبي فهمت. دونك وي انا نتخيل اذا الهيدروسيفالي كبيره اون سيزاريان تكون خير. باهي يعطيك الصحه دكتور الله يخليك. سينون سؤال اي عندك حاجه اخرى حياه؟ مرحبا يعيشك الله يخليك. فما سؤال جينا دكتور يسألوا فينا وقتاش نجم نعاود نحبل بعد اون سيزاريان؟ سؤال مهم. ايديالمون في احسن الحالات عام يكفي بور بروغرامي اون دوزيام غروسيس. مش عامين خاطر هما ديما يقول لك عامين ارتاح هكاك. عام انا نقول لك بارابور للكاليتي نتاع السيكاتريس فهمت. سي اون سيكاتريس تولي سوليد فهمت اسي سوليد اللي تنجم تقبل حباله اخرى. باهي يعطيك الصحه دكتور. نمشيو لسوسه مره اخرى معنا ريم. مرحبا بك ريم. كان فما راديو بحذاك سكروا يا ريم واسمعني كان من التليفون. عايشك. اوكي باهي. يلا يخليك باش نسمع صوتك باهي هذاك من التليفون. نسمع في كلمة تليفون خاطرني بالكيت وصونا صحيح صحيح. فسر لنا. اوكي بربي اني عندي مسألة دكتور. اني عندي معناها زوج بنات ولسهم زوج بالعملية معناها وان شاء الله مبرمجة باش نعاود المحفلة الثالثة. مسألة اذا كان معناها اكيد تكون لازم بالعملية ولا لازم كم عام ثانية يعني نوز من غير عملية. المرأة اذا ولدت فوق المرتين وما فوق بالعمليه القيصريه ما فما حتى وسيله نتاع ولاده ابار لا سيزاريان. سي اوبليغاتوار. علاش؟ خاطر فما خطر كبير احنا نخافوا منه ياسر وقت تبدا فما اون سيكاتريس على اليوتيروس كي بداو زوز دو سيكاتريس معناها مرتين المراه والده وما فوق. الريسك هو لا روبتور يوتيرين معناها سيكاتريس الداخلانيه في وسط الحمل تتحل. qui تتحل c'est une urgence extrême pour le bébé et pour le maman والعواقب تنجم تكون خايبه. دونك c'est une césarienne programmée معناها ما في حتى كلام. باهي يقول قائل دكتور انا قداش مره في حياتي نجم نعمل سيزاريان؟ تنجم تعمل بوكو دو سيزاريان اذا الجينيكولوج لوبستريسيان يدخل وقت باش يعمل العمليه ويشوف الكاليتي نتاع الرحم ويشوف اللي الرحم مازال شادد روحه والامور معناها باهيه. وي اون بو الي جوسكا فيغ. انا جي في معناها دي سيزاريان سور دي فام كي اون في 4 سيزاريان معناها يقبل الرحم اذا الخدمه زادت تكون باهيه اذا ما صاروش دي كومبليكاسيون قبل في العمليات اللي قبل فهمت. دونك هذا هو. باهي يعطيك الصحه. نمشيو لصفاقس معنا فاتن. مرحبا بك فاتن. عسلامة هجورة. عسلامة لله. مرحبا. ربي يعينكم ومرحبا بيك هجورة والدكتور. مرحبا بيك. مرحبا بيك. مرحبا تفضلي. يعيشك. بربي نحب نسألك دكتور اللي تولد بالعملية مثلا يعني مثلا المرة الأولى يعني فما احتمال تولد عادي في المرة الثانية وكيفاش يعني والا تكمل تولد بالعملية؟ قلب على قلب يا فاتن انا محاضرة السؤال بعدك. كي المرأة عسلامة. مرحبا. عسلامة دكتور. مرحبا بيك. شوف انت ولدت مرة بالعملية سا ديبون علاش عملت العملية الأولى ساعة؟ ولدت خاطر انا عندي شويه سكر الحتيله طالعه شويه. واضح. دونك علاش؟ خاطر البيبي نتاعك كبير شويه كان؟
الحق دكتور اللي نتذكروا الحق نسيت ما سالتش على الحكايه ما اللي اقلوه لي خاطر انا عندي شويه طلع سكر الحتاله. باهي سي با غاف. شوف المراه كي تبدا عامله عمليه واحده اون سيزاريان elle peut accoucher par voie basse معناها تنجم تولد طبيعي من بعد. اما لي كونديسيون لازمهم يكونوا معروفين احنا نعرفوهم. لي كونديسيون مثلا الحزام نتاع المراه لازم يكون باهي. بور سا نجموا نطلبوا حتى تصوير على الحزام بوغ افواغ لي ديامتر ولو انه تو ما عادش ياسر متداول هذايا. فهمت؟ البيبي ما لازموش يكون كبير، ما لازموش يكون فوق ال 4 كيلو. البريزونتاسيون بيان سور لازم يكون بريزونتاسيون سيفاليك سيتادير الراس هو يسو بريزونت اون بروميير. المراه تدخل في الحس وحدها خاطر اون بو با ديكلونشي ما نجموش اون بروفوك لو ترافاي شيز اون فام اللي عندها ان يوتيروس سيكاتريسيل. اذا هذا كله يبدا موجود والمراه دخلت معناها اون ترافاي وهي البورت ان يوتيروس، لازم زاده السيكاتريس ما تكونش جديده، ما تكونش سيكاتريس فريش. هذاك علاش حكينا على الانترفال بكري كي يبدا الانترفال اقل من 6 اشهر ما بين الحمل والولاده القيصريه الاولانيه. ماذا بينا نولدوا اون سيزاريان خاطر سا سابيل اون سيكاتريس فريش، نخافوا زاده منها خاطر ماهيش سوليد. فهمت؟ هذا هو معناها. مي اون فام كي بورت ان يوتيروس سيكاتريسيل ولدت مره برك بالعمليه بيان سور تنجم تولد طبيعي. حاجه اخرى باللي هاجر باش بور لازم نقول لك اون كومبليكاسيون ا لون تيرم اللي احنا نخافوا منها كي عند المراه كي تبدا والده عمليه واثنين سيزاريان. ديما لازم نردوا بالنا من المشيمه خاطر المشيمه كي ال سانسير في السيكاتريس فهمت ال بو سانسيري او نيفو دو سيكاتريس القديمه وهذه تتسمى اون كومبليكاسيون اسي غراف بارابور خاطر البلاسنتا عنده بريديليكسيون يمشي للسيكاتريس ماذا بيه. فهمت؟ دونك لو ريسك دو بلاسنتا اكريتا يكون موجود اكثر من المراه اللي ما ولدتش بالسيزاريان. باهي يعطيك الصحه دكتور. نمشيو لاريانا معنا عادل. مرحبا بك عادل. الو مرحبا بك. مرحبا سيدي تفضل. بك عشان يخليك. مرحبا. بالله جيت حبيت السؤال ظريف خاطر انا عندي مرتي ولدت مرتين بالسيزاريان. المره الاولى المره الثانيه قالوا لها بون مادام ولدت المره الاولى بالسيزاريان لازم تعاود ثاني بالسيزاريان اوبليغاتوار. ومع لحد حاجه الفاصون تاع الغرز معناتها مش كيما الاولى مش كيما الثانيه. الغرز المره الثانيه عملوها فاصون كيما كانوا سامحني بكلمه بردعه ولا شنو لقيتوا فيها معناتها ما ينعرفش كيف هما طريقه تاع الغرز معينين ولا كل الكلينيك نوع والسبيطار نوع. وي كمل. وثاني حاجه عدنا فما خاطر سمعنا ريمير اللي فما كيف عليهم برشا النساء يدخلوهم كل سيزاريان معناتها رابيدمون ما يقعدوش يستناوهم حتى يولدوا. اسكو الصراحه سي ريمير هذا صحيح ولا بعد منك؟ مرحبا بك. ساعة أول حاجة باش نجاوبك على حكاية الجرح. احنا جينيرالمون رانا نعاودوا على الجرح هو بيدو معناها ما نعملوش اون اوتر انسيزيون. نلقاو سيزاريان معمولة نعاودوا على الجرح هو بيدو باش ما سي بور دي كيستيون استيتيك معناها معروف. مانيش باش نعملوا تصاور في الكرش. فهمت؟ نمرو اثنين لا كاليتي نتاع السيزاريان راهو الي سورتو لا كاليتي نتاع الخدمه الداخلانيه. فما الخدمه الداخلانيه مهمه جدا خاطر احنا اللي تراه المراه هي لا سيكاتريس البرانيه. احنا توا اون اسي توجور دو فير دي بوان دو سوتور كي سون استيتيك وما يخليوش تراس. ابخي لا كاليتي دو لا بو نتاع المراه راهو تدخل ياسر في الكاليتي دو لا سيكاتريس. دونك مهم جدا. سبيطار والا بريفي جو بونس با كي اون ديفيرونس راهو في الخياط. السؤال الثاني بارابور للغومور هو قال الغومور اللي كل طبيب كيفاش يخدم. امانه نتخيل تو في تونس الحمد لله ما ريتش طب الحقيقه اللي سيستيماتيكمون يمشي يهز المراه في ثنيه نتاع سيزاريان والا يعطيها وقتها. لازم الطبيب يفكر زاده اللي هو يوسع باله. لازم الطبيب يوسع باله زاده ما يمشيش في السوليسيون دو فاسيليتي اللي هو يمشي طول يعمل اون سيزاريان. مي جو بونس كو الحقيقه حسب ما نشوف ما يا با سيت براتيك في تونس. فما صحيح لو كونفور راهو دو جينيكولوج اللي امبورطون معناها يدخل في الديسيزيون. مهم ما نخبيوش عين الشمس بالغربال ونقولوا لا راهو فما صحيح شكون يخير معناها ما يستناش ياسر
pour indiquer une césarienne. فما عامل خبره زاد مهم جدا. ساعه انت تشوف امراه من الاول وتحط tu l'examines تعرف اللي tu as 90% de passer à une césarienne. يقول لك ما تدخلهاش في متاهات نتاع حس وكذا، وانا نعرف اللي هي عندها une petite chance pour accoucher par voie basse. باهي يعطيك الصحة دكتور، الله يخليك عايشك. احنا مازلنا مكملين حتى الأربعة نتاع العشية. تنجموا تطلبونا على 31 380 ألف. موضوعنا اليوم هو الولادة القيصرية، وحاضر بحثنا الدكتور مهدي اللجمي، طبيب مختص في أمراض النساء والتوليد. مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 ألف. ما تبعدوش فيه. من 5 ل 7 متاع العشية على EFM. هل الشرغوف كاليشون؟ نستنى في إجابة أنا أنا شرغوف ونذايا حسيت أنا اللي أنت معناها عرفتوا كاليش شنو معناها؟ مرة ترجمة كتبت أي في ترجمة كتبت جو ني با تروفي سون اودور، ما لقيتش ريحته. أما اليوم صارت غلطة كبيرة. كنت كمان بالمستوى هذا عملت وصلت للإذاعة، هذا يعطي الأمل لبرشا شباب. وصل الأفوكا أجابها وقال لا يا صاحبي يا صاحبي لم أرها، إن شئت آتيك بها. سامي ترقبني هنا. وسارة يعدو في سلام. راسين كاري مثل الجمعة مع سامي بن نور من 5 ل 7 متاع العشية على EFM. أحلى راديو. الو EFM سبيسيال سانتي باي med.tn. رجعنا لكم من جديد، مكملين مع بعضنا من توا حتى كل الأربعة متاع العشية. تنجموا تطلبونا على 31 380 ألف. موضوعنا اليوم هو الولادة القيصرية، وحاضر بحذنا دكتور مهدي اللجمي، طبيب مختص في أمراض النساء والتوليد. سينا قبل ما نمشيو لمحسن في تونس دكتور، فما شكون يسأل فينا اسكو فما فرق بين الخط بالعرض والخط بالطول في العملية متاع الولادة القيصرية وإلا لا؟ فما معناها الانسيزيون تتسمى ترانسفيرس اللي هي فاناشتيل، هي اللي بالعرض اللي هي اكثر توا الانسيزيون اللي نعملوا فيها. وفما الانسيزيون ميديان، هذه الانسيزيون ميديان ما فماش علاش باش نعملوها توا الحقيقه. هي علاش تتعمل؟ هي كانت قبل تتعمل خاطر فما لا تكنيك شيروجيكال تبدلت قلت لك. elle permet un accès rapide للبيبي. معناها في صوره حاله استعجاليه قصوى نتاع البيبي لازم يخرج dans les 2-3 minutes. الانسيزيون ميديان اللي رابيد باش تخلط طول على الرحم وفي ساعه تخرج البيبي. توا افيك لا نوفيل تكنيك لي نوفيل تكنيك اللي قاعدين نستعملوا فيهم اون ان اكسي تري رابيد على البيبي في ساعه نخلطوا له وفي دونك ما فماش علاش الانسيزيون ميديان مازالت تتعمل. وقتاش احنا نعملوا الانسيزيون ميديان؟ تو سامبلومون كي نلقاو انسيزيون ميديان معموله قبل. دونك ماناش باش نعملوا خط بالطول وخط بالعرض باش نعاودوا عليها. باهي يعطيك الصحه دكتور. نمشيو لتونس معنا سي محسن. مرحبا بك سي محسن. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل سيدي. مرحبا. يعطيكم الصحة في البرنامج ويعطيك الصحة أنت والدكتور. مرحبا. تفضل. بيك عايش. والله أنا سؤالي نوعا ما على شوية على الوقاية. ثماش نصائح عامة تأخذهم المرأة بحبلة ولا حتى قبل ما تحبل باش البيبي ما يجيش كبير في الحجم برشا، وباش تتجنب أكثر ما يمكن العملية القيصرية باش ما دام فيها مشاكل وفيها ريسك وفيها حاجات. تمش نصايح عامة يعني يعطينا، يتفضل الدكتور يعطينا شوية منهم توا، ومن بعد أي امرأة ممكن للجاب للطبيب ينصحها على برشا حاجات، على الرياضة، على والسمنة عندها تأثير عليها وعلى البيبي بتاع هذا، ونحب نعرف. باهي وش يجاوبك؟ النصايح نتاع للمرأة كي تبدا حامل ولا قبل ما تحمل باش بوغ ايفيتي اون سيزاريان ما فماش دي كونساي معناها سبيسيفيك للحكايه هذه. باغ كونتر عندنا نصايح بوغ لو بون ديرولمون دو لا غروسيس مهم جدا. فهمت معناها كيفاش الحباله تتعدى باقل مشاكل. دونك بيان سور المرأة لازمها ترد بالها على صحتها، ما تسمنش، ترد بالها في الماكله، تتبع حبالتها مليح، تكون ديسيبليني اللي يقول لها طبيب تعمله. فوالا معناها هذا هو. اما بور ايفيتي اون سيزاريان ما فماش حاجه اللي هي فرانشمون تتعطى كوم بريفونسيون. جوست سي محسن هو قال السمنه دكتور، اسكو المراه اللي تبدا بصحتها شويه اسكو تقلق شويه في السيزاريان ولا لا؟ تقلق اي تقلق. نحكي على السمنه معناها اللي هي وزن زايد. دايوغ فما دي انسيزيون qui ont été faites
سبيسيفيكمون للنساء اللي يبداو عندهم ميزانهم زايد برشا، معناها حتى وين نعملوا لانسيزيون وين نحلوا في الفوق شويه بالعرض، اما الفوق شويه باش طول نلقاو روحنا على الرحم باش تكون العمليه اسهل، خاطر فما اون ديفيكولتي تكنيك كي تبدا المراه بالحق زايده في الميزان. باهي اسمك كي تبدا باش تولد بولاده طبيعيه، اسكو السمنه تقلق زايده ولا لا؟ باهي ما فماش اشكاليات معناها بارابور للسيزاريان. معناها الولاده الطبيعيه اذا تكون مسموحه احنا اون بريفير ديما الولاده الطبيعيه. باهي يعطيك الصحه دكتور. نمشيو لليانا، معنا مروه. مرحبا بك مروه. الو عسلامة، بربي نشكركم على البرنامج هذايا، نشكر الدكتور زاد معاه. اي تفضل لنا. عشتوا بربي نحب نسال الدكتور عن سؤال. اي تفضل. انا عندي عملت عمليه في 2019 مي الطريقه بتاع البنج تقعد ما مقلقتني، ولا خاطر انا خدمتي معناتها متعبه شويه، ولا حتى نعمل جروميناج معناتها ولي بلوكي من ظهري، ما نعرفش عندها علاقه بالسيزاريين ولا لا. هذه عندها علاقه بالبنج، ما عندهاش علاقه بالسيزاريان، خاطر البنج هو اللي نعملوه في الظهر راهو نعملوه حتى في البيريدورال عند امراه باش تولد طبيعي. معناها heureusement que mais c'est un luxe راهو بور للنساء طريقه البنج هذه. قبل كنا نبنجوا بنج عام معناها une anesthésie générale اللي هي c'est une anesthésie qui n'est pas très fine. علاش؟ خاطر المراه دوب ما تقوم من البنج تتوجع. Alors que qui نعملوا l'arachie anesthésie les suites opératoires sont plus confortables. خير برشا. المشاكل هذوما صحيح فما لا بلانت هذه تشوفها عند كيلكو فام موجوده في حكايه بارابور لوجيعه الظهر ما بعد البنج. اوغوزمون كو سي اكسبسيونيل. باهي يعطيك الصحه دكتور. نمشيو لسوسه، معنا سلمى. مرحبا بك سلمى. وي عسلامة، مرحبا. حبيت نشكركم على البرنامج. مرحبا تفضل. بلي نحب نسأل الدكتور، اني والدة عندي زوج صغار لي دو سيزاريان. جوست ابخي لو دوزيام وليت عندي المشكلة في دي فلويد يورينير، يعني حبيت نعرف اسكو سيزاريان تأثر بالحق على معناها المجاري البولية ولا لا؟ مرحبا. لدرجة عايشك. مازلت عندك سؤال مدام؟ جوست هذا. وسؤال ثاني، كان تسمح بلي ستيريلي فما برشا ما شجعونيش ابخي لي سيزاريان، اسكو سي فري معناها تنجم تاثر كي يبدا لوتيروس سيكاتريسيال ولا لا؟ باهي. مرحبا بك. ساعة بارابور للفويت يورينير يفو فوار لا كوز، لازم بالضبط معناها ان بون دياغنوستيك ساعة مناش لي فويت يورينير. وكيما قلت لك بكري، قلت لك راهو حتى ما بعد العملية القيصرية اون ريدوكاسيون بيرينيال باهيه. دونك تعاون على حكايه هذوما، فهمت؟ دونك بور ايفيتي لي انكونتينونس اورينير فيما بعد و لي برولابسوس اي تو سا. دونك النزول نتاع الهبوط نتاع الاعضاء التناسليه عند المراه. دونك الحكايه الثانيه اللي بارابور لو ستيريلي سي با اون معناها فما حاجات اللي ما نعملوهمش ونجموا نعملوهم. معناها كيما نقولوا ستيريلي يتحط على امراه عندها مرتين والده بالعمليه. وي اذا لي سيزاريان معمولين دون لي ريغل دو لار والامور باهيه نجموا نحطوا ان ستيريلي سور اون فام كي اكوشي دو فوا بار سيزاريان. دونك اما سي فري كو سي ان سوجي اللي فيه حديث، فهمت؟ مي نحكيو عليه المره الجايه. كنت عارف. بي جوست سؤال دكتور، وقتاش نجم تسترجع حياتها الجنسيه المراه بعد السيزاريان؟ فما حتى اشكال كان au bout de un mois et demi après le retour des couches معناها رجعت لها لي ريغل نتاعها ترجع تعيش حياتها الجنسيه طبيعيه. باهي دكتور، ماك تعرف انا ساعات نلقى حاجات على الانترنت ما نعرفش عليه مسك صحاح ولا لا، اما من بين الحاجات لقيتها اللي في البارتي نتاع السيكاتريس تنجم المراه ما عادش تحس بها البارتي هذيك بيريود معينه. اسكو صحيحه المعلومه هذه؟ وعلاش؟ سي فري باسكو سي ان تروماتيزم. هو راهو لانسيزيون غاديك معناها معناها فما عمليه صارت في الزون هذيك. دونك سي جوست لا بيريود الاولانيه بالكل اللي هي ما بعد العمليه.
تحس سكون ابل اون نيبو استيزي ما تحسش بها البلاصه من بعد تسترجعها الحكايه رابيدمون. جوست سؤال اخير براتيكمون احنا كملنا اسكو الصغار اللي يتولدوا بريماتوري ولا مثلا صار حادث والا طاحت والا زرقت ويلزمنا نولدوها اسكو تو ديبون دو العمر نتاع البيبي باش نولدوا سيزاريين والا مثلا اذا كان نقولوا فساد السابع اسكو نجموا نستناوها حتى تولد هي نورمال والا لا؟ اذا نخموا في الفيتاليتي نتاع البيبي معناها في البياناتر نتاعو وكيفاش باش يكون وقت معناها وقت الولاده باش بوغ اسيي باش يكون البيبي دو بون كاليتي. ماذا بينا نعملوا اون سيزاريان كوم سا تكون الناس الكل موجوده ليكيب كامله حاضره تبدا مبرمجه الامور ما نقعدوش 3 نتاع الصباح المراه ولدت لنا مثلا وفهمت سي با لا ميم شوز تبدا ليكيب حاضره الناس الكل في بالها باش حتى البيبي هذاك كونت يلي بري اون شارج يتاخذ اون شارج كوريكتومون سوف سي المراه مثلا دخلت وحده اون ترافاي ونلقاوها قدمت وكذا دونك ما فماش علاش باش نمنعوها من ولاده طبيعيه. يعطيك الصحه دكتور احنا وصلنا براتيكمون لاخر ليميسيون نتاعنا الله يخليك عايشك بارك الله فيك. كان بحثنا دكتور مهدي اللجمي طبيب مختص في امراض النساء والتوليد. الناس اللي طالبونا وما نجموش يتحصلوا علينا تنجموا تخليوا الاسئله نتاعكم على موقع ميد بونتين والاطباء يجاوبوكم مجانا.